عظام التمر، كامل نعرفوا عظام التمر وكامل عندنا في الدار عظام التمر. اليوم جبت لكم معلومة عليهم، ما تزيدش ترميهم كاع. صح، اجمع كمية من عظام التمر كما راهي مرسومه، كما راهي في القرعة هذه. اجمعهم، حطهم يغلو في الماء والملح مليح مليح، ومن بعد خرجهم، حطهم direct في الشمس باش ينشفوا من الماء هذاك. خليهم في الشمس هكذا واحد نص ساعة، ومن بعد رحيهم وطحنهم مليح حتى يولوا دقيق. ومن بعد حط شوية زيت اللوز ولا زيت الزيتون، ما يهمش، زيت اللوز ولا زيت الزيتون كما تحب. واللي يحب يزيد معاهم شوية ماء الزهر، ماهوش بالضرورة، mais الا كاين زيد لهم. ومن بعد حطهم في قرعه تاع ماء، اقفلها اقفلها مليح، صيرها وحطها في الثلاجة لمدة بين ساعة ولا ساعتين، ساعة، ساعة ونص، ساعتين. ومن بعد روح للثلاجة، افتح، جبد القرعة، ديرها في sachet، احكم ال sachet هذيك، دور دور دور، غلبني الضحك، دور وزربطها في الواد، ما عندك منها حتى فايدة. احبس بس، relax، بلا صياح. هذا الفيديو المغزى نتاعو ما ظلش تتبع وتقول باح.